28 سنة جيران؟ صحيح. ما بينفصلوا، يعني ما بينفصلوا، ويا هيك الجيرة يا بلا. انتوا اكيد بتزوروا بعضكم دايما، مثل ما تقولوا كل يوم. بس يا ترى هالجيرة بتقدر على أسئلة ميشو؟ مزبوط يا مدام سميرة انه زينب بتشبح اشياء. Funky what? Uptown funky what?